هو ليش يصير الضرر عليك يقع؟ سيدي. أجهزة الدولة ليش يصير؟ سيدي. يصير لأن اكو مخربين يأذون الناس. بلى سيدي، نعم انا. فأنتم بلى سيدي. يعني بعد هالتجارب المرة اللي مريتوا بيها بلى سيدي. كشعب يفترض يصير وعي، يصير عقل بالدماغ. بلى سيدي. انه لازم تفهمون هسه وينهم هم المخربين؟ وين راحوا؟ ولا راح ولا راح. وين راحوا؟ بامريكا وبانجلترا وبفرنسا ويصرفون ملايين الدنانير. بلى. منين؟ ما تسال انت مو انسان فقير بطرق الشر والله. أيوة. ما تسال منين جلال الطلباني وغير جلال الطلباني منين يصرفون هاي الملايين الدنانير؟ كلها يبيعون دمكم. وهسه لو المنطقة مالتكم مستقرة مثل ما استقر العراق، أنا ما أريد بس تفر راسك، أريدك تسمعني زين، تفك عقلك أنت. إذا تفك عقلك نتفاهم، إذا ما تفك عقلك بس تهز راسك ما نتفاهم.